انت عندك كام سنه؟ 15. حلو. لو انت كنت اتولدتي من 10 سنين كان هيبقى عندك كام سنه؟ البنات معروفه ان هي ذكيه. 5. البنات معروفه ان هي ذكيه. تمام قولي تاني ما تقوليش اجابه غلط. انت عندك 15 تمام. واتولدتي من 10 سنين كان هيبقى عندك كام سنه؟ 15. انت عندك 15 تمام. واتولدتي من 10 سنين هيبقى عندك كام سنه؟ 10. 10 ازاي؟ ما انا قلت 5. 5 ازاي؟ 25 ازاي بقى؟ طب ما انا قلت كده كل الحاجه، قلت كل حاجه. كان هيبقى عندي بقى 5 سنين عشان اكمل بقى بقيت ال10 سنين يبقى عندي 15. ده فاتي صح؟ جدا. انت بتساليني. انت عندك 15 تمام. واتولدتي من 10 سنين كنتش هبقى موجوده؟